السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المتابعين. اليوم راح أبين كيفية تغيير فلتر تبريد بالنسبة إلى سيارة التيجو. سيارة التيجو بصورة عامة من 2012 إلى 2015 نفس الشكل، خاصة هذا الشكل، فحتى اكو 2019 تيجو نازل نفس هذا الشكل. فطريقة تغيير الفلتر أو تبديل فلتر التبريد طريقة واحدة اللي هو موجود أسفل الچكمچة. فخلينا نشوف الطريقة. مثل ما تلاحظون هاي هي الچكمچة. أول شي خلينا نفرغ الغراض اللي فيها. زين، تلاحظ هنا هسه اذا نجي نلاحظ هنا ويا ايش لو ناخذ راحتنا اكثر، تلاحظ هنا راح تلقى، تلاحظ هنا هاي اللي طمناه عندك، وكذلك بالجهة الثانية ايضا تلاحظ هنا هاي الثانية. وضحت الصورة؟ هسه هاي وحده وايضا هاي وحده. نتاكد اول شيء من جهة اليمين، من جهة الباب. ليش من جهة الباب؟ لان هاي دائما الاسهل. فكل عليه راح تبوش من هنا، و تلاحظ هنا خرجت هسه. تلاحظ هسه هنا خرجت، وضحت الصورة؟ ارجعها وهنا ادفع شوية لي ورا واسحبه باتجاه السايق بايدي، تطلع هاي خرجت. من هاي خرجت هسه طريقة اخراج هاي سهلة. من خرجت هاي حرجع ادفع هاي باتجاه باب المرافق. خرجت چكمچة. تلاحظ هنا هاي هي الاولى وهاي هي الثانية. نجي على الفلتر تبريد، هذا هو فلتر تبريد، هذا نضغط من هنا خرج. تلاحظ هنا هذا هو الفلتر عندي صاير صيان، وهذا هو المكان. هاي هي الفان التبريد، هاي فان التبريد. وهنا هذا هو التقسيم خارجي والداخلي. اذا تلاحظون نبي نقسم من برا الهواء ومن الداخل اللي بعضهم يسدوه. هسه هذا هو الفلتر. هاي طبعا حافظة إله، لازم اطلع من الحافظة. لازم اشوف التبسات. هاي خرج الفلتر. تلاحظ هنا صاير صيان. هسه تلاحظ هنا نظفت الفلتر، لان هسه احنا عندنا منع تجوال، فاصلا ما اقدر اطلع، اصلا ماكو محلات هسه صيانة. فنظفته بال blower. اهم شيء تنظفه فقط بال blower، لا تنظفه باستخدام المي، لان راح تسوي بعد حاجة اسوأ. هسه نجي تقعد، فما يصير تنظفه بالمي، نظفه فقط بالهواء اذا احتاجت. تلاحظ هنا زين. هسه نجي بالبداية هاي الحافات هنا، أول شي يد عدل وينزل سكة، بعدين نحصر جهة الثانية. هذا هو هاي قاعد هسه، قاعد هسه نجي نرجعه. هسه نرجعه نفس المكان. هاي مجرد انه راح ادفعها بس دفع، ما تعبره. شوف رجع غراضنا. مثل ما لاحظتوا بينت كيفية فتح الچكمچة وتبديل فلتر تبريد بالنسبة لسيارة التيجو. إذا كان عندك أي سؤال أو استفسار اكتب لي جواب بالتعليقات. لا تنسى من الاشتراك بالقناة إذا لم تكن مشترك وتفعيل جرس التنبيهات ليصلك أول بأول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.